مريض اخويا وغندير لكم فيديو. مريض فيا شوية د الخنونه، خنونه فيا شوية د الخنونه، وندير لكم فيديو. واش غدير؟ بعد ما نديرو اولا وبعد كل شيء مبروك، مبروك علينا التاهل، انا تاهل ومبروك علينا، انا دينا الكاس العرب. قالك التاهل، راني مريض ما تديوش عليا، راني مريض فيا الرواح. دابا انا اللي قلتها خذوني على قد عقلي، ما تبقاش تجي تقول لي لا قلتي التاهل كاس العرب، لا سميتو سكيتيوي، سميتو طارق سكيتيوي، شكرا لك بزاف. سمحوا لي سمحوا لي راني مريض. طارق سكيتيوي شكرا لك بزاف، والله الصراحة فرحتينا. كي زعما باش العاطفة باش يديروا like و abonner و commentaire. تخيل معايا بنادم ما تيديرش abonner و commentaire، هاد الصبع ديالو ما تيخدموش. خدم هذا، راه ديما تنقولها لكم، خدموا هذا شوية، الا خدمتوه راه مزيان. ما علينا. القنبلة غاز الذي انفجرت في درب عمر وزرقتي السيد عينو. ماتش مشمشط ماطش، هذا ماشي ماتش، سميتو الماطش. دقه الرجال هادو هما الكرينطه. شنو هو اللي دار الكريكي؟ اقسم من احل القسم ما دير هاد الكرينطه هادي اللي دار السكيتيو، ما دير هادشي اللي دار السكيتيو. اخوتك نجحوا، ما براهش ونجحوا من 20 عام ونجحوا. ما هو اللي دار الكريكي؟ الله يرحم الوالدي. افريقيا دخلت هنا، الكاس تبقى هنا. الدراري ديالك دير ليهم المازوت وكيفاش دير ليهم l'essence، ما شغلناش، قلنا حاجة وحده، الكاس هنا ولات هنا تبقى هنا. صافي، ارحم لك بها الوالدين، ديريناش dérangement، جزاك الله خيرا. كل متواضع. السكيتيوي، شو السكيتيوي؟ تبارك الله. الصحفي شنو قال السكيتيوي؟ لو انت خليتيني انني نحب الكره المغربية، كراكي تيخليك انت مغربي تكره الكره المغربية، التصرفات ديالو. دابا ما غادي نقول والو للكراكي، غادي مزيان حتى هو. الحل الحقيقي هو كاس افريقيا، حتى هما قربوا يتلعبوا ان شاء الله باذن الله تعالى. ربي ربي من القلب تنقولها، بس تدخل لهنا هنا كوت ديفوار، لا يبقى بوتو رجلك تم معواق الفرقة ديالك. نديروا لك اسيدي الدعم الشهري، تحمست وصافي شهري راسي كنكتب يا خوتي اللي كنكتب. نحط لكم باي بال ديالي ولا compte البنكه ديالي، تقد تعاونوا معايا. العاطفة هي العاطفة، دابا تنديروا لهم شوية العاطفة. طريق السكيتيوي تنشكروا الدراري كاملين، تبارك الله عليكم حبا حبا، تبارك الله عليكم، تشكركم على هذه الفرحة هذه، تشكركم على هذا الروح، على هذه القتالية، تبارك الله عليكم، نصركم نصركم نصركم. الله.